السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. خوتي كما وعدناكم أثاث ثقة toujours تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا اليوم جبنا لكم modèle arc اللي يعجبكم بزاف واللي يعجبنا بزاف. خوتنا كما وعدناكم في les couleurs بزاف شابين خوتي. وملاحظة خوتنا، les couleurs تاعكم راح نشوفوهم ماشية على 9 مساء في ال live خوتنا. وما تنساوش les j'aime و les commentaires و abonnez في la page خوتنا باش يلحقكم toujours جديد. خوتي اليوم جبنا لكم الصالون ال arc هذا خوتنا، نضربوا فيه المحل اللي يحتوي على 7 places كما راكم تشوفوا فيه، يعني خرج تحفة ما شاء الله، الله يبارك. عندك فيه deux fauteuils خوتنا كما راكم تشوفوا فيهم séparés، فيه banquette تاع 3 places، يعني حاجة قوة ما شاء الله. la couleur تاعو في الباج، وفيه banquette تاع 2 places خوتنا. نوصف لكم هاد صالون arc خوتنا. صالون arc هذايا اللي خدمنا لكم هنا capitonné، خرج تحفة ما شاء الله كما راكم تشوفوا فيه. خدمنا لكم هنا بال hêtre، accoudoirs تاعو حاجة solide ما شاء الله. les pieds خوتي في ال hêtre toujours، القاعدة تاعو D 30، يعني مريحه confortable خوتنا كما راكم تشوفوا فيه. Les couleurs تاعو خاوتنا كيما وعدناكم، يعني راكم راح تلقاوهم ماشية في ال live. كاين ال gris، كاين ال marron خاوتنا، كاين ال miel، كاين بزاف les couleurs شابين خوتي. كيما راكم تشوفوا في الصالون هذا السعر تاعو ايواسي 13 مليون و800 خاوتنا، 13 مليون و800. وما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتنا، ورانا هنا معكم في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة خوتنا. سلام.